الا في الجزائر ما على بالناش les joueurs تاع l'équipe nationale كيف يخيروهم. في le monde على بالنا les statistiques، احصائيات تاع joueur، la forme، الفورما تاعو كيف دايره، المنافسه، شحال هو لاعب من الماتش، واش هو مقدم في les matchs هادو، شحال هو marqué، الا كان مدافع شحال راهو داير، الا كان حارس شحال داير من clean sheet. هادو ما على بالنا بهم. الا في الجزائر meilleur buteur تاع championnat ما عيطولوش، ويعيطوا لواحد يلعب في ال deuxième division تاع السعوديه، شيء ما غريب. même في المنتخب المحلي شفت هذا ال problème، كاين des joueurs يستاهلوا يكونوا في la liste تاع الشان. par exemple عباد هذاك تاع شلف، défenseur تاع شلف par exemple، gardien تاعهم جادل، كاين des joueurs يستاهل. المشكل ما فهمناش المقياس تاع لم يختاروا به لاعبين المنتخب الوطني الجزائري. كان تفهمونا غير المقياس، par exemple الا كنت تختاروا ب la forme، ب les statistiques، بدرجة الدوريات، بالمنافسه، شحال لاعب، ورونا حلبونا.